شوف شوف، هذه بيض الديناصور، هو واحد البيض الحجم ديالو كبير بزاف مقارنة مع البيض العادي، وتيقول على انه تياخذ واحد المدة طويلة في الطياب، والمذاق ديالو تيكون بنين وما فيهش الزفوريه اللي كتكون في البيض. وايلي، زعما تصدق نجربوها. على بركة الله، عندي هنا واحد جوج بيضات ديال الديناصور، شوف تبارك الله قدهم قداش، قد تقريبا وجهي. خفت على نمشي نفقش وحده فيهم ويخرج لي شي ديناصور يصدق واكلني ولا شي حاجه. باش تعرفوا الحجم ديالهم غادي نديروا مقارنة مع البيض العادي. شوف البيض العادي قداش، هادو راه بيضات كبار شي شويه، شوف قداش تيبانوا قدام هاد البيض ديال الديناصور. هاد البيضة شنو غنديروا ليهم؟ وحده غادي نقليوها ووحده غادي نسلقوها. donc غادي نشوفوا شحال كدير في القلي ونشوفوا شحال كدير في السليق. ولا ديك اللي نسلقوها غنديروها في هاد الكاميله هادي، بسم الله على بركة الله، وخصني نعمرها بالماء حتى تغطى كاملة بالماء. voilà، دابا درتهم هنا باش هاد الطنجره يتعمر بالماء كامله. درت مع هذاك البيضة الصغيرة راه هي، وها البيضة الكبيره. بطبيعة الحال البيضة الصغيرة غتفوت تقريبا غير شي 10 ديال الدقائق غادي نحيدها، اما هذا راه خصها تقريبا قلت لكم تبقى شي ساعة ونص على نار اللي هي متوسطه. شعلت عليها عافية اللي هي مهيله اولا متوسطه، نحسب لها تقريبا ساعة ونص، غادي نطفي عليها هذيك الساعة. ودابا على بركة الله غندوزو نقليو الاخرى. بالي شي ديناصور كيتحرك هنا لداخل. السلام عليك ايها الديناصور. غنديروا واحد شوية ديال الزويته، بانت لي هاد المقله محال قد هاد البيضة هادي. نهرسوا دابا هاد البيضة هادي. وتا شي القشرة ديالها شحال قاصحة، والقشره ديالها غليظة، سمعت تسمع بحال كتهرس المرطوب. شوف شوف شوف، حيدت هذيك القشرة الفوقانيه، عندها واحد الجلدة واحدة اخرى للوسط وقاصحه حتى هي. ها هي بدات كتبان الخوت، ها هي بانت شوية هنا. على بركة الله نحاول. واو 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 واو، حتى معلكه دايرة بحال العسل، داك الصفر ديالها جا مشكل. شوف على القشرة ديالها قداش، القشرة ديالها شحال غليظة، شوف القشرة ديالها كيفاش دايرة، شوف قشرة غليظة. شوف داك الجلدة الدخلانيه اللي فيها واحد الجلدة لداخل هنايا، شوف كيفاش كتيرة وقاصحه. سينوها الثقله وغنشوف شحال ديال الوقت غدوز باش الثقله حتى هي. شوف الخوت شحال ديال الكمية عطات هنايا، شوف الكمية اللي هي كثيرة بزاف، يعني راه شي جوج بلاطوات وقع ديال البيض يلاه يعطيوك هاد الكمية هادي بحال هكا. A few moments later. voilà الخوت، من بعد ما طابت هذه كتقلى دوزت تقريبا شي 25 دقيقة فوق العافية. دابا غادي نشوفوا الشكل ديالها كيفاش جا، يبان لكم هذا هو الشكل ديالها من الفوق. شوف في الجناب ديالها بحال تلقات واحد شوية ديال الفقاعات ولا واحد شوية ديال الماء. نطفيو عليها على بركة الله، والريحه ديال البيض فيها مجهده بزاف. عندنا واحد الطبسه نحاول نخويها فيه باش نشوفوا الكمية ديالها شحال جات. على بركة الله، بسم الله. اوبا، وهي شوف الشكل ديالها كيفاش جا غليظ، جات بحال شكل شي كيكة ولا شي طورطه ولا شي حاجة بحال هكا. الشكل ديالها جا غليظ بزاف. اوه سخونة. هانتوما نحاول نوريكم الشكل ديالها كيفاش جا. شوف شحال جات غليظة، شوف السمك ديالها شحال جا، واخا حرقاتني، ولكن انا صراحة متشوق بزاف الاخرى اللي تكون مسلوقة. هذه كيكون داك المحوس طاب بحال هكا وتقسم بحال هكا. تفكرت هذيك خويا اللي قال لهم تسند ديك المرقه، تسنت هاد المرقه والله الا مزيانه، تسنت الا درتيها في الكوكوط وخليتيها مع داك الوقت اللي جيتي هاد الخبز قاصح وتقطعو شوية شوية وترغنوا فيه، اقسم بالله تكونوا حلو. درت لها واحد شوية ديال الملح وهي كطيب، نعاودو ندوقوها دابا. بسم الله. شوف الشكل ديالها كيفاش جا. الخبز بالنسبة للصفر جاني بحال الصفر ديال البيض عادي، ولكن اللي جا في شكل هو البيض ديال البيض. شوف الشكل ديالو كيفاش جا، الشكل ديالو بحال شي شوية شفاف، يبان لكم انا الشكل ديالو بحال نوعا ما شفاف، ودارت واحد الحفيرات هنا الوسط بحال الشكل ديال البركان. بسم الله. زيد واحد شوية الملح جاني بحال مسوس هنا، تقريبا قريب بزاف المذاق ديالو للبيض العادي. الاختلاف اللي كاين هو ان الريحة ديالو مبدله نوعا ما على الريحة ديال البيض العادي، بحال تقريبا قلتي الزفوريه ديالو ناقصه على الزفوريه ديال البيض العادي. بحال مثلا دابا هاد البيض هذا ما فيهش ريحه ديال الزفوريه، ديك الزفوريه المجهده. وصراحة الخوت والله حتى كتقام بالله دغيا كتشبع. ما غاديش ناكلها بطبيعة الحال كاملة، غنخلي شوية ديال البعده خاوية باش ملي طيب الاخرى المسلوقه. صراحة هي اللي متشوق بزاف باش انني ندوقها، بما انها هي تقريبا خدات شي 25 دقيقة باش طيب، donc اخرى كما قلت لكم خصها واحد ساعة ونص حتى لساعتين. شوف شحال كليت وشوف شحال الكمية اللي باغا، ترى الكمية اللي باغا راه كيكة والله الا بحال كيكة بالله. الخوت دابا دوزات تقريبا شي ساعتين وهي فوق العافية، والله الا ساعتين وهي فوق العافية. voilà هو الشكل ديالها هنا في العافية. دابا غادي نجبدوها باش نشوفوا كيفاش جات. اوه تشوف قداش. اوه شوف شوف كيفاش كتفور. غادي نحطوها وسط الماء فيه الثلج، بسم الله، باش انها غتبرد. وهذه البيضة الصغيرة اللي كنت طيبت معاها هي هذه، غنحطوها معاها حتى هي. ودابا غنمشيو نشوفوا كيفاش جات. voilà الخوت، حنا جينا من بعد ما سلقنا البيضة، هذا هو الشكل ديالها من بعد ما تسلقات. باقا سخونة واحد شي شوية، ولكن اغلبية صراحة بردات. داك الثلج كامل اللي كان وسط الماء شوف والله الا كامل ذوباتو بسبب السخونيه ديالها، حيت الحجم ديالها كبير. وهذه البيضة الصغيرة اللي حداها. شوف مقارنة بين البيض ديال الديناصور قداش والبيض ديال الدجاج قداش. على بركة الله، من بعد ما بردات غادي نشدوها دابا وغادي نهرسوها نشوفوا كيفاش جات. بسم الله. اسمع الخوت الدقة كيفاش كتسمع، وكتسمع واحد الدقة وبحال كتضرب في الزليج. والله تكون طابت، تصور معايا تكون دابا دوزت ساعتين فوق البوطه وتكون باقي ما طابتش، وتعال القشرة باش تهرس. شوف voilà الخوت بدات كتقشر دابا، والقشره ديالها حتى القشرة ديالها قاصحة صاحبي، القشرة ديالها حق الله الا قاصحة بالله. واو شوف شوف خيت ليا في يديا حتى القشرة ديال الخوت قداش، والله حتى القشرة ديالها غليظة. زليج زليج نيشان. شوف الشكل ديالها كيفاش بدا كيبان. بعدا الحمد لله طابت، تعال تكون ما طابتش ولا شي حاجة، ولكن انا دوزت تنقوك ساعتين فوق البوطه، بطبيعة الحال خاصها تكون طابت. كتهرس راه ماشي كتقشر، هذه راه كتسمى كتهرس، هذا راه كتهرس. شوف فيها واحد الجلدة واحدة اخرى الثانية، شوف كيفاش قاصحة حتى هي، بحال اللي كنا شفنا في الاولى اللي كنا قليناها. اوبا حتى الاخر طارت لنا منها واحد ال partie بقات لاصقه في القشور، mais ماشي مشكل. هذا هو الشكل ديالها، شوف كيفاش جات تبارك الله. شوف هذه هي البيضة السحريه، وكاع ما كنتش كنتصور بيض ديال الديناصور داير بحال هكا. نحطوها في الطبسيل هذا. شوف الخوت القشرة كيفاش دايرة، شوف القشرة قداش، اسمع شوف القشرة قداش، وشي ديك الجلدة اللي كتكون الوسط ما بين القشرة، شوف كيفاش دايرة، دايرة بحال الجلدة ديال الحوليه تقريبا، داك اللي كتكون ما بين الهيدوره واللحم، كتيرة قاصحة. دابا على بركة الله غادي نقرضوها باش نشوفوا كيفاش جات الوسط. هذه راه ما كتقرش داك المية الصغيرة، راه خصها شي موس بحال هكا بحال غتذبح. بسم الله. هشه. اوبا تشوف هي البيضة قداش، شوف كيفاش جات. وراه تنقول لك تقريبا راه قد النص في وجهي ولا قد وجهي كامل. ناخذ شي morceau من هذه على بركة الله. شوف الخوت هاد الطريف هذا فيه تقريبا شي 3 البيضات ولا 4 من البيض ديال الدجاج. ندوقوا على بركة الله، ندير واحد شوية ديال المليحه. بسم الله. المذاق ديال صراحة مبدل على المذاق ديال البيض العادي، داك الزفوريه المجهريه اللي كتكون في البيض العادي ما كايناش كاع في هذا البيض هذا. ولاحظوا معايا شوف كيفاش داير هذاك البيض ديالو، لاحظوا معايا كيفاش داير بحال تقريبا نوعا ما يبان لكم بحال شفاف، شفاف واحد شي شوية. ندوقوا نشوف كيفاش داير. بسم الله. حتى هو صراحة مبدل البيض، صراحة زوين غير تيذوب في الفم. هذا الصفر هذا ولين حتى واحد ما فيهش الزفوريه، ولكن ناشف ناشف بحال تيوحى في الحق شي شوية. شي دابا هاد البيضة هادي نتحدى شي واحد على انه يكملها كاملة بوحدو. شي الحجم ديالها قداش مقارنة مع هادي، ها هو. وحتى اللون شي شوية مبدل، ديال اللون ديالها صفر فاتح، هذا اللون شي شوية صفر بحال غادي للغالق. هاي تقريبا قريبه للبيض البلدي. هادي المقليه وهادي المسلوقه. ما تنساوش الخوت تقولوا لي كيفاش جاتكم البيضة ديال الديناصور، كيفاش جاكم الشكل ديالها، واش عجباتكم ولا لا، واش جاتكم كتشبه البيضة العادية او لا. خلوا لي رايكم في التعاليق، وخلوا لي شي حويجات اللي بغيتو نجربوا معاكم يكونوا شوية غراب في الشكل بحال مثلا البيض ديال الديناصور. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. واحد القضية الخوت راه تنضحك معاكم، هذا البيض ماشي ديال الديناصور، اللي عارف هذا البيض ديالاش يكتبوا لي في التعاليق، راه باين بطبيعة الحال بزاف منكم غادي يعرفوه.